السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم من جديد في قناه مع رزان. مرحبا بكم في يوم جديد مع وصفه طبيعيه مجربه. نتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم بصحه جيده ان شاء الله. اليوم غادي نشارككم طريقه تحضير الثوم المخمر. هذه الوصفه اللي هي طبيعيه 100% وعندها فوائد كثيره فيما يخص تقويه الجهاز المناعي ديالنا ولوليداتنا. وصفه رائعه لمقاومه الفيروسات والميكروبات اللي كنقدروا نواجهوها طيله فصل الشتاء. هذه الوصفه صالحه للناس اللي كيعانيوا من الالتهابات المتكرره، الناس اللي كيعانيوا من البروده او التهاب المفاصل، الناس اللي كيعانيوا كذلك من ارتفاع ضغط السكري وانخفاض الضغط السكري، كتوازن لنا الهرمونات في الدم ديالنا. كذلك الوليدات الصغار اللي كيتعرضوا لنزلات البرد باستمرار. هذه الوصفه طبيعيه وناجحه ومجربه، فيها 3 مكونات فقط وعندها فوائد صحيه يعني كثيره لا تعد ولا تحصى. كتقوي لنا الجهاز المناعي ديالنا وكتحمينا من مختلف الامراض والفيروسات. ما نطولش عليكم، غنشارككم الطريقه ديال تحضير الثوم المخمر. غنحتاجوا لهاد يعني كركوبه ديال الثومه بهذا الحجم اللي فيها تقريبا 12 حبه من الثوم، فص ديال الثوم. غنحتاجوا كذلك العسل الطبيعي تكون الجوده ديالو عاليه، انا استعملت العسل ديال الزعتر. وغادي نحتاجوا للزعتر البلدي. 3 مكونات فقط، وان شاء الله باذن الله غادي نوريكم طريقه تحضير الثوم المخمر في البيت ديالكم، وغادي تستغناو تماما على المضاد الحيوي للاطفال وحتى للكبار. غادي ناخذوا الزعتر البلدي من بعد ما ضفناه في العسل. غادي ناخذوا الثوم وغادي نقشروه كامل وغادي نضيفوه الباقي المكونات العسل والزعتر. بالنسبه لهذه الوصفه غادي نستعملوا فقط اللي يكفينا المده ديال 2 اسابيع، ومن بعد غادي نعاودوا نحضروا كميه اخرى طيله فصل الشتاء فصل البرد. وان شاء الله غادي تكون حمايه كبيره لينا ولوليداتنا من مختلف الفيروسات والطفيليات والبكتيريات، يعني الامراض اللي كنقدروا نواجهوها في فصل الشتاء. وفي نفس الوقت كنقويو الجهاز المناعي ديالنا باش تكون حمايه كبيره ومزدوجه باذن الله. بالنسبه للعسل الطبيعي حتى هو عنده فوائد كثيره فيما يخص تقويه الجهاز المناعي، وكذلك الزعتر كله فوائد بالنسبه للمضادات الحيويه، يعني غادي تستغنوا عليها تماما الا استعملتوا هاد 3 مكونات. اذا غادي نستمر انا في التقشير ديال الثوم، ومن بعد غادي نضيفوا الزعتر والعسل وغادي نحركهم مزيان. خليكم معايا. كنغمسوا هذوك الفصوص ديال الثوم وسط الزعتر ووسط العسل، كنحركوهم مره وكنخليهم في هذه القريعه اللي هي ديال الزاج. بطبيعه الحال لابد ما تكون القرعه ديال الزاج منظفه ومعقمه مزيان، ونستعملوها فقط لصالح هذا العلاج الطبيعي. بالنسبه لطريقه الاستعمال ديالو كنخليو هذاك الفصوص ديال الثوم مع الزعتر والعسل لمده ديال 10 ايام في مكان مظلم. الوصفه لابد ما نحترموا طريقه الاستعمال ديالها. من بعد كنبقاو كل مره كناخذوها كنحركوا هذيك العسل مع المكونات الاخرى باش كتندمج لينا وكتطلق لينا المكونات اللي فيها وكتندمج مع بعضها باش نستافدوا من كل الفيتامينات والمعادن والمواد اللي كاينه في هذه المواد الطبيعيه اللي هي الثوم والزعتر والعسل. بالنسبه لطريقه الاستعمال كل صباح كناخذوا فص واحد من الثوم وكناخذوه على الريق لمده ديال 5 ايام بحال كناخذوا اي مضاد حيوي، وان شاء الله باذن الله غادي تلقاو عليها راحه كبيره، غادي تلقاو يعني تحسين على مستوى الصحه ديالكم ووليداتكم. الناس اللي كيعانيوا من الالتهابات المتكرره، الناس اللي كيعانيوا من الفيروسات يعني بشكل كبير، هذه الوصفه غادي تقوي لكم الجهاز المناعي ديالكم وغتكون حمايه كبيره للصغار والكبار. مرحبا بكم في قناتي مع رزان، نتمنى انكم تبارطاجيو لا فيديو مع الاحباب والاصدقاء باش تعم الفائده، وشكرا لكم والى اللقاء مع وصفه طبيعيه قادمه ان شاء الله.